ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معايا حتة لحمة، بس ايه، فاخر من الاخر. يعني حتة لحمة قمر. تحتاري كده هتعمليها ايه؟ يعني تبصي لها كده وتقولي لها اعملك ايه يا غالية؟ اشويكي ولا اطبخك ولا اعملك ايه؟ انا لحد ما انا بقطعها كده مش عارفة اعملها ايه. ما هو طبعا الغالية ديت يعني حيرتنا، واكيد هي مش غالية عليا انا بس، ده غالية على ناس كتير. يعني الناس اللي بتعز اللحمة وبتحب اللحمة طبعا غالية عليهم. تعالوا كده نقطعها ونشوف احنا هنعملها ازاي. وصدقوني لحد وقتنا هذا انا مش عارفة هعملها ايه، بس بفكر لها كده وانا بقطعها. وقلت لا، تعالي كده ايه نعملها كده بحتة زبدة، وهوريكم الطريقة اللي انا عملتها دي. حتة زبدة كده وهننزل باللحمة بتاعتنا ونشوحها بالطريقة دي. ويلا كده بقى ايه، تشويحة حلوة. خليكوا بس معايا وصلوا على الرسول، وهنكمل الفيديو مع بعض. والفيديو بتاعنا مش طويل، يعني ما تجريش وتهربي، استني ده انتي المستفيدة. هنعمل حتة لحمة حلوة وهتعجبك. ده انتي النهاردة هتشهيصي العيال وابو العيال، ومش كل يوم في حتة لحمة حلوة كده بتيجي من عند الجزار. يلا بقى رشة السكر بتاعتنا عشان احنا مستعجلين عليها وتسويها لنا بسرعة. غيرت معانا اللون كده وخدت معانا لون حلو، نغطيها بقى برشة السكر تاخد وتدي كده ايه بشكل ودي مع بعض ونسيبها. ودول 3 فصوص حبهان هننزل بيه، وهنا فلفل اسود هننزل بيه. ايوه كده رشة وغطي وسيبيها بقى ايه التوابل دي تتوغل فيها كده. ايوه، لا مش هنسلقها، استني شوية. دي بصلة كده مقطعينها زي ما انت شايفة كده ايه قطع صغيرة، وهننزل بيها وهنرجع نغطي تاني. وطبعا على نار هادية الكلام ده كله. معنا جزرة كده مقطعينها بالشكل ده، عايزة تبشريها والله ما هنختلف، ده احنا بنعمل النهاردة أكل عظمة. يلا بقى رشة من الكزبرة ومعها رشة من الكمون. ايه رأيكم؟ ولا أسهل من كده؟ ده الطعم بقى. ده انتوا استنوا معايا كده للآخر وشوف احنا هنعمل ايه وهنقدمها ازاي. تعالوا بقى يلا كده، حباية واحدة من الطماطم صغيرة الحجم وهننزل بيها. ايه ده، هو انت هتسبكي؟ لا احنا مش هنسبك ولا اي حاجة. ايه ده، انت هتعملي كباب حلة؟ ده احنا هنعمل احسن من كباب الحلة. هننزل بالملح، خلاص ابتدت تستوي معانا كده، هننزل بالملح. وهنا معانا توابل مشاوي، اي نوع تفضليه او اي نوع انت بتحبيه. انزلي كده بمعلقة صغيرة وبتدي ريحة وطعم حاجة كده ايه، جمال الجمال. يلا بقى تعالوا هننزل كده بالفلفل معانا حار وبارد، وزي ما احنا متفقين دايما الفلفل اختياري سواء كان حار او بارد. تعالوا كده نشوف اللحمة بتاعتنا دايبة دوب. يلا بقى تعالوا بقى هنقدمها ازاي. معنا هنا بصل مقطعينه كده شرايح، عليه رشة من الملح وعليه رشة من السماق. وعايزة اقول لكم بجد جربوا البصل بالسماق مع المشاوي او مع اللحمة بالطريقة دي، بتودي الاكل في حتة تانية. يلا بقى هننزل كده ايه في طبق التقديم بتاعنا وبالشكل ده. افردي كده يا فوزية وخليكي شاطرة. يلا بقى تعالي شوية طحينة، ولو عايزة الطحينة هنزلها لك في فيديو سهلة وبسيطة ومن غير عيش ومن غير ما تبلي عيش شامي ولا فينو ولا الكلام اللي بيحصل ده. ده احنا هنعمل طحينة من البيت، احنا مش هنبيعها في المطاعم. هتنزلي باللحمة بتاعتك كده، وعايزة اقولك الروايح بقى يا سلام.
يا سلام ما اقولكيش. جربيها وانت تشوفيها. طبعا تقدروا تقدموها جنب اي اكل تاني انتوا حابينه، بس انا كنت حابة ايه اعملها كده، لاني انا هاكلها في سندوتشات. يعني هعمل سندوتشات لحمة واكلها. هنجرب بقى كده ايه عشان بدي دوق، وهناكل كده. ايه الجمال ده بجد، هتعجبكم. صدقوني ان شاء الله هتعجبكم. بصوا اللحمة دايبة ازاي، بجد كان طعمها جميل جدا. وطبعا بشهادة اللي كلوا، يعني كل اللي كل منها شهد ان اللحمة حلوة. سندوتش بقى كده على شوية بصل من اللي احنا عاملينه دول. يلا بقى كده ايه معلقة طحينة، وكلي يا فوزية، واكلي العيال وابو العيال. ودي كانت وصفتي، اشوفكم على خير.